طبعا هتستغربوا ان عنوان الفيديو غير اللي انتوا شايفينه دلوقتي. هتقولوا لي ايه علاقة الكوسة بالموضوع؟ العنوان بيقول ان احنا هنعمل مكرونة محمرة وفراخ محمرة، وده فعلا هيحصل. بس انا عايزة اضيف تركية بسيطة دي. بالنسبة للكوسة دي فضلت معايا من الاسبوع اللي فات. ارميها؟ لا طبعا، شلتها في التلاجة في علبة حفظ سليمة كده، وبعدين هنستخدمها مع بعض دلوقتي ولادي طلبوا مني ياكلوا مكرونة محمرة وفراخ محمرة. تمام، بس ولادي بيحبوا ياكلوا المكرونة محمرة بالطماطم. انا هعرفكم الكوسه دلوقتي هنستخدمها ازاي. في حله على النار هنضيف معلقه سمنه كبيره، وهننزل بكيلو الا ربع من المكرونه الصغيره اللي هي مكرونه التحمير، وهنحمرها تحمير. تمام كده، تحميره تمام زي ما انتم شايفين كده. هنستمر في التقليب عشان ما تلسعش مننا زي ما اتلسعت مني بعض الحبات زي ما انتم شايفين. تمام، اوعي تغفلي عنها عشان ما تتحرقش منك او تتلسع. خليكي معايا لاخر الفيديو وانت تعرفوا الكوسه هنستخدمها في ايه. كده المكرونه احمرت معانا تمام. هننزل بقى بمعلقه كمون صغيره، وبعدين هننزل بمعلقه فلفل اسمر صغيره. تمام، وبعدين هجيب مكعب مرقه وافركه بايدي جوه الكيس، وبعدين هنزل بيه على المكرونه. وبعدين هنزل برشه شطه، ودي اختياري، بس احنا بنحب الحاجه يعني فيها نسبه شطه يعني. وبعدين هنزل بالملح، ده حسب الرغبه، حسب المذاق بتاعك. وبعدين طبعا هكون غاليه ميه وهنزل بيها على المكرونه. وهنا بقى اللي كنت بعمله قبل ما بنزل بالميه على المكرونه، كنت بنزل بمعلقتين من معجون الصلصه واقلبهم كده مع المكرونه تتشوح تشويحه كده عشان المواد الحافظه تطلع منها. لكن دلوقتي مفيش طماطم، حطيت بس شوربه مش اكتر. ليه؟ لاني هستخدم الطماطم اللي موجوده في الكوسه، الصلصه بتاعه الكوسه. كده المكرونه ابتدت تستوي معانا، هقلبها تقليبه واغطيها واسيبها تكمل سواها على البخار. وكده ما شاء الله لا قوه الا بالله، المكرونه اصبحت تمام. وادي الكوسه معانا، انا مسخناهم مجهزاهم ان هم ياخدوا الصلصه بتاعتها ويحطوها على المكرونه وهم بياكلوا. وادي الفراخ بسم الله ما شاء الله ولا قوه الا بالله. انا عايزه اقول لكم على حاجه، ان الكوسه اللي انا كنت شايلاها من الاسبوع اللي فات خلصت قبل المكرونه اللي انا لسه عاملاها. شفتوا ازاي ان بواقي الاكل اللي محطوطه في التلاجة حتى لو من اسبوع هتتاكل، يعني هتتاكل. وعاوزه اقول لكم كمان ان حبايات الكوسه اتاكلت قبل الصلصه كمان. خليكي ذكيه، الاكل اللي بيفضل مش للرمي، الاكل اللي بيفضل للحفظ في التلاجة وهتاكلوه ان شاء الله بعد كده. والسلام عليكم.